مساء الخير واهلا بيكم في حلقه جديده من برنامج الحكايه على الهواء مباشره من استوديوهاتنا في مدينه السادس من اكتوبر. اول مره في ماتش يجيلي صداع واحس ان ضغطي عالي، وكل اللي في دماغي طيب يعني فرقه بتتغلب بعد الجون الاول عادي يا جماعه، مغلوبين واحد يعني لو طلعنا مغلوبين التاني يا جماعه عادي، التالت الرابع الخامس. اول مره ابقى عايز ماتش يخلص بعد اول تلت ساعه، كنت عايز الماتش ينتهي، ماتش يخلص بقى خلاص، وحاسس ان احنا داخلين على مصيبه كرويه او بالاحرى على فضيحه كرويه مرعبه. يعني هو لسه لغايه الاخر بقى بينزل طاهر محمد، يعني عنده لعيبه كتير، واضح جدا ان الاهلي الموسم ده لعيبته كتير، والصفقات اللي عملها والفلوس اللي اشترى بيها عندهم حصيله جيده. مبروك للنادي الاهلي، هارد لك لنادي الزمالك، ولكن خدوها من زملكاوي، الماتش كان تقيل قوي، تقيل علينا، وللحظات تخيلنا ان المباراة ستتحول الى شيء بايخ بالنسبة للزمالك، طبعا مش بالنسبة للاهلي. بس اللي عمله الزمالك في الشوط الثاني والعودة للمباراة بشكل جزئي واحراز الثلاث اهداف، الدنيا بقت افضل شوية واحسن شوية. انا بس بقول لكابتن موسيماني وتصريحاته اللي بعد المباراة، بشويش شوية يا ابو الكباتن، الزمالك مش فريق بسيط ولا فريق صغير، وحكاية انا اقدر والماتش الجاي اجيب كام ومش عارف، بشويش يا كابتن. انا اظن ان انت تم تثبيتك بعد الماتش ده، يعني اظن ان موسيماني كان ممكن كده شويه وكده شويه، يعني حتى جمهور الاهلي يعني مش راضي قوي عن موسيماني ده. انما انا بقول له بس انه لازم يكون في التواضع بتاع الرياضه. سكور عالي، الاهلي كان احسن بس بشويش، الدنيا يوم ليك ويوم عليك، وانت شفت السنه اللي فاتت كان عليك قد ايه وكانت ظروفك عامله ازاي. فارجوك بس بشويش كده، الزمالك برضو مش فريق صغير. كابتن مصطفى يونس نجم النادي الاهلي، اهلا كابتن مصطفى، ازيك؟ يا عمور عمرو الباشا حبيبي، والله عمال افكر في كل ما اجيب جون اقول يا ترى يوسف عمرو عامل ايه دلوقتي. حضرتك مصر كلها كانت بتفكر فيا النهارده، انا متشكر على الاهتمام والتعاطف، انا بقيت الامر انه تعاطف. اولا مباراه تليق باسم الفريقين الكبيرين الاهلي والزمالك، طبعا مباراه خارج التوقعات كلها. انا اتسالت 100 سؤال خلال الاسبوع، النتيجه كام والماتش كام؟ انا قلت حسب حاله اللعيبه والمباراه، لان اللاعب المصري مختلف عن اللاعب الاجنبي. النهارده كويس بكره مش كويس، يمكن احنا حالتنا قبل كده يا استاذ عمرو والناس كلها عارفه، احنا كنا يعني مش كويسين في الملعب، وده اللي كان قلقني. حتى انا كنت في ام بي سي امبارح وقلت الكلام ده قلقني، احنا بقى لنا فتره كده ماتشات الاهلي والزمالك ليها اعتبارات خاصه عند اللعيبه. انه انا يعني لو كان الماتش 2-0 للاهلي كان بقى بسيط، وهو النتيجه كده على فكره، بس الخمسه كانوا كتار، وفعلا لو تسال اي زملكاوي عن مشاعره كان في مشاعر تقيله قوي في الماتش. وعلى فكره ما تقوليش يا عمرو اصل ده ماتش كوره، لا ما كانش ماتش كوره، كان تقيل، الوقت صعب، نفسنا الماتش يخلص. يمكن اما الزمالك ابتدى يعوض شويه في الشوط الثاني
حسينا انه ممكن في الشوط الثاني كان يحصل حاجات وكور كتيره قدام الشناوي، بقى كان ممكن يحصل حاجات كتير. انما انتهت المباراه، مبروك للاهلي. احنا لسه في الاسبوع الثالث، ممكن مليون حاجه تحصل، وارجو بس انه الكابتن موسيماني يعني افرح بس بشويش احترام الخصم. دي برضو دي مسألة من المسائل اللي ليها علاقة بالرياضة. يعني احنا كزملكاوية محترمين جدا الاهلي النهاردة والاداء العظيم، لعيبة الكتير، البدائل اللي موجودة، عدد من الوجوه الجديدة اللي موجودة، كل هذه الاشياء احنا محترمينها جدا. ارجو انه يتم احترام برضو نادي الزمالك بنفس القدر. مبروك للاهلي. وانا عارف انه جزء من الموضوع هو ده، كل هذه الاشياء احنا محترمينها جدا. ارجو انه يتم احترام برضو نادي الزمالك بنفس القدر. مبروك للاهلي. وانا عارف انه جزء من الموضوع هو التحفيل، انه الناس تحفل بقى واحنا، بس هي مش خماسيه ولا خمسة وخميسة ولا مش يعني، لا، هو الماتش لو كان خلص 5-1 كان ده وضعنا تاني، بس الثلاثة اللي في الاخر دول برضو قطموا الحكاية انها ما تبقاش شكلها سيء. يعني الزمالك قدر ان هو يمنع شكل هيفي سكور تاريخي. يعني في الشوط الثاني الزمالك قدر ان هو يمنع الفكرة دي، انه كان هيبقى فيه 6-1 وال5-1 وال9-1 وال10-1 والله واحد. فيعني بس كده كويس، نص العمى ولا العمى كله، وقضى اخف من قضى. ده بالنسبه لنا احنا كزملكاويه. ولكن في النهايه مبروك للاهلي، يستحق، كان افضل، كان مبادر، كان اقوى،